السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أهم الحاجات اللي لازم تبقى عندك وانت شغال في المونتاج هي الساوند افكتس، وعلشان كده أنا جمعت لك كل الساوند افكتس اللي ممكن تحتاجها في شغلك. هتلاقيني سايبها لك في لينك في وصف الفيديو، وخلينا في الفيديو ده ناخد مثال لأهم الساوند افكتس اللي انت هتستخدمها. أول واحد عندنا هو الكاميرا شوتر. الكاميرا شوتر ده انت ممكن تستخدمه في حاجات كتير، ولكن أهمها هي الترانزيشن الفيلم بيرن. ولو انت بتستخدم كاب كات هتلاقي الترانزيشن موجود، يعني لو طلعت فوق هنا على ترانزيشن ونزلت على لايت افكت دي هتلاقيهم موجودين هنا. هاجي هنا مثلا هقطع وهاخد ده كمثال، هنزل بيه هنا، هاجي بالساوند تحت الترانزيشن على طول بالشكل ده. ده اول واحد معانا. تاني ساوند معانا هو الجليتش. الجليتش ده برضه هتستخدمه في الترانزيشن، يعني لو قطعت هنا كده مثلا ودخلت على ترانزيشن، نزلت تحت هنا على جليتش، اختار المناسب، اخد ده مثلا كده انزل بيه هنا، وهرجع على الجليتش هنزل بيه تحت الترانزيشن على طول. ممكن اقص الزيادة دي واسحبه هنا عشان يبقى مناسب. لو جيت شغلت كده بالشكل ده، ده الجليتش. تالت واحد معانا الووش. الووش ده من اكتر الساوند افكتس المستخدمة، وبيستخدم في الزوم ان والزوم اوت وفي الترانزيشن برضو. يعني ممكن اعمل ترانزيشن هنا، هقص برضو، هروح على ترانزيشن، ممكن اطلع فوق على الكاميرا دي مثلا، اختار اي ترانزيشن من هنا، هختار ده كمثال، وهاجي على الووش هنزل بيه تحته بالظبط، هشغل كده بالشكل ده. وممكن استخدمه في زوم ان وزوم اوت لو عندي اي عنصر، او انا شغال بصور نفسي اعمل زوم ان وزوم اوت. هنزل مثلا بالعنصر ده، اللوجو، هصغر شويه كده، هعمل له زوم ان وزوم اوت باستخدام الكي فريم. هعمل كي فريم، هنزل بالساوند، او هاخد كوبي زي ما اتعلمنا، هدوس الت وهسحب هياخد لي نسخه منه. هنا كده هطلع زوم ان، هقربهم من بعض شويه، هشغل كده زوم ان. ممكن اعمل زوم اوت، هقف هنا برضو، هعمل كي فريم وهرجع تاني زوم اوت، وهاخد برضو نسخة منه بالشكل ده. لو شغلت كده بالشكل ده كده. اللي بعده هو الرايزر. الرايزر ده بيستخدم لما يكون فيه ساسبنس او مشهد فيه تشويق، او انت بتشوق المشاهد لحاجة معينة. يعني لو شغلت كده بالشكل ده، انا ممكن اجي هنا واقطع واسحب كده، اشغل بالشكل ده، وابدأ الفيديو اللي بعديه. وممكن كمان استخدم ساوند اسمه هيت. لو نزلت بهيت ده كده، هظبطه في الاول بالظبط. ممكن انزل مثلا بتكست او باي عنصر انا بستخدمه، بس انا هجرب معاكم بتكست. هكتب مثلا هيت بالشكل ده. ممكن انزل هنا اخلي الاول كابتر والباقي سمول، اظبط الكتابة، اختار اي حاجة مثلا سريعة كده. هنا انزل بس على الستروك اخليه ابيض بالشكل ده. بالشكل ده كده. هعمل له مثلا هنا، هنزل على، هاجي هنا على الترانسفورم، هدوس على اول كي فريم عشان اشغل كل اللي تحت، وهطلع لفوق اعمل زوم على قد ما اقدر. ممكن اعمل كده فونت سايز، وانزل على السكيل، شغل الكي فريم وارجع بيه بحيث ابقى كبرت على قد ما اقدر، يبان كافكت بالشكل ده. ممكن اطلع على افكت هنا واجي على تشيك وانزل بيها مع الخبطة بالظبط بالشكل ده كده. ده كده احنا بنستخدم امثلة مع بعض علشان نعرف ازاي نستخدم الساوند افكتس ونوظفها.
اخر واحد معانا هو البوب. البوب ده لو نزلت بيه كده وسمعته، ده لو انا بظهر اي حاجه كده بشكل سريع، يعني مثلا عندي عنصر او اي ايكونز انا بستخدمها وبظهرها في الفيديو، هجيب مثلا اللوجو برضو بسرعه كده عشان يبقى واضح. هاجي في الاول هنا هعمل كي فريم، همشي بس فريم واحد كده او اتنين، هطلع شويه، واحد اتنين، هنزل تاني بالشكل ده. لو جيت شغلت وبس كده، ده كان فيديو سريع كده، بس اعتقد انه هيبقى مهم ليك، لان الساوند افكتس انت بتاخد وقت في البحث وفي الداونلود وكده. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.